لقاء مع الفاضل صالح المعوالي مدير فريق النعمة لكرة الطائرة. طبعا بطولة الطائرة تعتبر توصية من توصيات مبادرة التنمية الإدارية لإدارات الفرق الأهلية. ما رأيك في هذه المبادرة؟ صراحة أول شيء احنا نقول نشكر إدارة فريق النعمة، ونشكر كل من بادر من الفرق الأهلية سواء من لاعبين وإداريين، وتعتبر هذه صراحة مبادرة حلوة عشان ويش الجميع يكون يشارك في مثل هذه الأمور، لأن الإنسان يقول لك لما يخطئ الخطوة الأولى بإمكانه يكون يبادر المشاركات الأولى والثانية والثالثة عشان كل الفرق تستفيد من هذه المبادرة. كلمة تقدمها للقائمين على هذه المبادرة؟ طبعا أنا أول شيء أذكر مشان جميع الفرق الأهلية سواء من إداريين وجميع الفرق أنه يكون إذا تستوي مشان مبادرة سواء كرة طائرة أو كرة سلة أو كان لعبة هي رياضية يكون على طول يكون يبادروا ويستفيدوا منهم اللاعبين والفرق الأهلية الموجودة سواء في الولاية ولا خارج الولاية. كلمة توجهها للفرق الأهلية في الحث على ممارسة أنشطة أخرى؟ طبعا اول حاجه انا اذكر من شان الفرق الاهليه اقل حاجه من شان كره السله، التنس، جميع المشاركات الرياضيه هم يبادروا على اساس يشاركوا فيهن، مثل الحين ما استوت المبادره حق كره الطائره. شكرا على اللقاء الجميل. شكرا، الله يخليكم.